مساكم الله بالخير جميعا. أحببت في هذه الأجواء الجميلة أن أهديكم أبياتا ارتجز بها أحد الصبية عندما أراد الخروج للقتال بين يدي أبي عبد الله الإمام الحسين سلام الله عليه، حيث قال: حسين أميري ونعم الأمير، سرور فؤاد البشير النذير، سرور فؤاد البشير النذير، علي وفاطمة والداه، فهل تعلمون له من نظير، فهل تعلمون له من نظير، له طلعة مثل شمس الضحى، له غرة مثل بدر منير، له غرة مثل بدر منير، حسين أميري ونعم الأمير، سرور فؤاد البشير النذير، سرور فؤاد البشير النذير. وهذه أبيات أخرى في مدح أمير المؤمنين عليه السلام، انتظروا. علي أميري ونعم الأمير، نصير النبي وخير النصير، أبو الحسنين وزوج البتول، وارث طه وأعلى وزير، علي أميري بأمر الإله العظيم الذي لا إله سواه، لقد هام قلبي بعطر شذاه، فأحيا فؤادي بذاك العبير، علي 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 علي، ظهور خفي خفاء جلي، وللمؤمنين بحق ولي، وللحق قطب رحاه يدير، علي سمي الإله العليم، ووارث علم النبي الكريم، وعدل الكتاب بنهج قويم، به الفوز والخير للمستنير، علي خلاصة نور الرسول، ونور الهدى لا يليه أفول، بذاته صارت تحير العقول، فحق لها فيه لما تحير، علي ببيت الإله ابتدى مسيرته، مذ هوى ساجدا، أشار بإصبعه شاهدا، توحيد خالقه إذ يشير، علي بدا وسط بيت الحرام، وفي مسجد نال حسن الختام، وللحق كان اللواء والحسام، بأمر الإله اللطيف الخبير، علي ومن حاز تاج العلا سواك، ومن للحسود ابتلى، ومن فيك وثق عقد الولا، بحبك قد نال نفس المصير، علي بجاه النبي الأمين،
وبضعته والحسن والحسين بشبلك عجل بفتح مبين ويسر لنا كل أمر عسير. علي أميري ونعم الأمير نصير النبي وخير النصير. علي أميري علي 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 علي.